هذه معنا هنا حساس الحرارة، هذه حساس الحرارة، capteur température. هذا حساس ال arbre à cames اللي هو capteur ال arbre à cames. هذه من هنا طبعا كل الواجهة الأمامية. هذه هنا الترموستات، هذه حساس الزيت، حساس الزيت هنا، مقياس الزيت. هذه طبعا خروج ال catalyseur من هنا. هذه فلتر الزيت، هذا حساس حرارة آخر، هذا ال EGR، هذا هنا تجي البوبينة تحت، هذا البوبينة والبوجيات يعني الشمعات. هذا بلف التبخير، هذا بلف التبخير نتاعها. هذه colle papillon، هذه starter automatique. هذه من هنا علبة السرعة ال boîte. هذه الحساس نتاع الرجوع للخلف، capteur marche arrière. هذه حساس نتاع ال kilométrage تاع ال vitesse. هذه كارتة، هذه ال clignoteur نتاعها، هذه كارتة نتاعها. هذه ال démarreur starter، هذه starter démarreur. هذه ال alternateur. هذه حساس ال crank، هذه حساس ال crank.